السلام عليكم. bonjour tout le monde, j'espère que vous allez tous bien. اليوم راح ندير معكم وصفة لي بون ولا لي بيني دو كارنفال. الوصفة هذه معروفة في فرنسا، يديروها دايما في فيفري في مناسبة الكرنفال. نتمنى ان شاء الله تعجبكم ونمروا للتحضير على بركة الله. بالنسبة للمقادير، عندي 500 غرام فرينة، 500 غرام دو فارين، 100 غرام سكر، 100 غرام دو سكر، 100 غرام زبدة طرية، 100 غرام دو بور رامولي. عندي بين 4 ل 5 بيضات 4 à 5 œufs، وعندي 3 معالق كبار حليب دافي 3 كويير دو لي تياد. نحلحل فيه الخميرة 20 غرام خميرة، دونك جي 20 غرام دو ليفور لا موتي دو كوب، الملح وملعقة صغيرة تاع قهوة خميرة حلويات، ان كويير كافي اغا دو ليفور شيميك. اول حاجه لهنا جو في ديلوي لا ليفور، ندير لا موتي دو سو كوب، كيف لا موتي في 20 غرام، 20 غرام خميره طريه، دونك لا ليفور فريش. في الحليب دافي لو لي ان بو تياد، دونك نحلحلها. ولا ما عندكمش الخميره الفريش هذه، ديروا ملعقه كبيره خميره جافه. وهنا نخلي الخميره على جنب ونخلط الفارينه والسكر والملح والخميره الحلويات، خميره الحلويات. Donc farine, sucre glace, sel et la levure chimique, une cuillère à café. وندير نخلط البيضات، نخلط 4 بيضات. جو ميلونجي 4 œufs à part، نخلطهم هكذا شويه برك. الخامسه نخليها على جنب، لا ما كفاونيش الرابعه نزيد 5. دونك جي ليسي لا 5e دو كوتي. فوالا نخلط الربعه هادو قبل. الخليط هذا تاع الفرينه والسكر ثاني نخلطو مليح، يندمج السكر مع الفرينه، وندير حفره في الوسط ونفرغ البيض تاعي فيها. فوالا جو كروز ان بتي ترو، جو فيد لي زو لا ليفور اي لو لي. نفرغ ثاني الخميره والحليب، دونك البيض والخميره والحليب، ونبدا نخلط. فوالا هكذا. ولا كان شفت العجينه نتاعي يابسه نزيد البيضه الخامسه، ولا عاد طريه ما نزيدهاش. Donc la pâte elle est un peu ferme, j'ajoute le 5e œuf. Donc هنا العجينة هي شوية يابسة، نزيد البيضة الخامسة. فوالا العجينة لازم تكون طرية، ماهيش يابسة بزاف وماهيش جارية بزاف. نكمل نخلط بيدي باش نشوف القوام. لي بون هادو تقدروا ديروهم في الخلاط كهربائي البيتران كما نقولوا. وهنا نضيف الزبدة على مرتين، j'ajoute le beurre sur 2 fois. الزبدة دايما نخليوها في الأخير، donc le beurre il faut le laisser à la fin. c'est une pâte à brioche، تسمى العجينة هذه تشبه بزاف لعجينة البريوش. هنا نبغ طاولة العمل ونلمها مليح على طاولة العمل. donc je mets un peu de farine sur le plan de travail et je la ramasse bien. il faut pas trop la travailler, il faut pas la pétrir. donc juste تلموها هكذا برك، راكم تشوفوا عاد ما تلصقش، من بعد كي ديروا زبده تعود ما تلصقش. فوالا ونديرها في سالاديي ونغطيها ونخليها تطلع ساعه ونص حتى لساعتين حتى يضاعف الحجم تاعها. donc je la mets dans un saladier, je la couvre bien, je la laisse 1h30 à 2h jusqu'à ce qu'elle double de volume. فوالا. والان بعد ساعتين après 2h راكم تشوفوا ضعف الحجم تاعها. je la dégage. فوالا نحيلها الغاز. في المرحله هذه تقدروا تحلوها وتطيبوها، بصح انا نخليها الليل كامل. moi je vais la laisser vous pouvez bien la faire cuire tout de suite, mais moi je vais la laisser toute la nuit au frigo. donc درتها في ماعون وخليتها في الثلاجه، j'ai mis dans un récipient, je la laisse au frigo. le lendemain كما تشوفوا الغدوه من ذاك هاني خرجتها من الثلاجه، je l'ai sortie du frigo. elle est un peu dure parce qu'elle est froide. نبغ طاوله العمل تسمى يابسه شويه كعت بارده، ونبدا نحلها. je vais l'étaler sur 2 à 3 mm d'épaisseur. دونك كي تحلوها لازم السمك تاعها يكون بين 2 مليمترات ل 3، ماهيش رقيقه بزاف كما المقرقشات، ولا لازم تكون شويه خشينه وما تكونش خشينه بزاف من بعد تقعد لكم ما طيبش مليح ولا حاجه. هنا جو في ليتالي. استعانوا بالفرينه بصح ما تكثروش بزاف فرينه نون بلو. سيو ديروا مستطيل ولا مربع هكذا كما راكم تشوفوا. il faut bien l'étaler.
وهاكم تشوفوا السمك تاعها كما قلت لكم 2 ل 3 مليمترات. وهنا نجيب جرارة تاع بيتزا ولا موس ونقطع شرائط تاع 2 سنتيمتر تاع العرض تاعهم. دونك شكوب دي بوند دو 2 سنتيمتر ابوبري دو لارجور. ومن بعد نقطع مستطيلات ولا مربعات كما حبيتو، يعني هكذا يتقطعوا ما فيهمش يعني لازم يكونوا كل قد ولا مش مشكل. وهنا درت ثقبة بالموس في الوسط وندور جهة ندخلها من داخل ونخرجها. هذا مكان انا المرحلة هذه صورتها، كنت ندير روحي صورتها مي البورتابل كان اون بوز. دونك فات une petite incision au milieu avec le couteau et vous retournez juste un côté de l'intérieur هكذا كما راكم تشوفوا comme vous voyez sur l'image. هذا مكان سهل يعني مش واعره الخدمه تاعها. هنايا درت الزيت، ديروا زيت بزاف يسخن، يفو بيان شوفي لويل. بعد كي تسخنوه مليح نقصوا للنار خليوها متوسطه. faut bien chauffer l'huile et après vous baissez le feu moyen. après il faut plonger les buns لوحوا البن تاعكم يطيب بالمغرفه رشوهم بالزيت باش يغونفليو. il faut jeter l'huile avec une cuillère sur les buns pour qu'elle gonfle bien. وخليهم يحمروا وقلبوهم يفو لي روتورني دو طون ان طون. راكم تشوفوا يتنفخوا ويجيو هايلين. يعني الحلوى هذه يديروها هنا في فرنسا خاصة مدينة ليون، هذا لي بون ليوناز يديروهم دائما في جانفي فيفريي. فوالا يشبه السفنج تاع الفارينة. فوالا نزيد معكم واحدة بسرعة. Voilà, il faut bien jeter l'huile avec une cuillère sur les buns. ومن بعد قلبوهم يغوتورني. فوالا من بعد نحيوهم ديروهم في كسكاس يقطروا قبل ما تنبغوا عليهم السكر. نواصل هذه. وهنايا هو بعد ما طيبتهم نفرخهم في معون كبير ونبغى عليهم السكر. je vais saupoudrer un petit peu de sucre glace par dessus. فوالا كما راكم تشوفوا ديروا لهم يعني السكر من فوق باسكو مش حلوه بزاف لداخل. هذه هي هاكم تشوفوا الشكل تاعها كيفاش يجي. وهنا في صحن التقديم نوريكم مليح يعني سي دي بون تري موالوز طريين وهشاش ويجيو ويحبوا يتكلوا حامين ولا في نهارهم. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه هذه وجربوها. ولا كان عجبتكم ما تبخلوش علينا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناه فضلا وليس امرا. وبالصحه والهنا وشهيه طيبه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.